انا من الصباح ما دخلتش الطواليط اصاحبي، الان من الصباح، من الصباح. مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من مدينة المحمدية، من نواحي المحمدية هنا في ام الرياش. يعني اليوم ما غاديش نتكلموا على موضوع ديال الناس ما عندهمش مرافق، الناس ما عندهمش بزاف ديال الحوايج. فتخيلوا معايا اننا هنا في نظموا كاس افريقيا والناس باقي ما عندهمش الماء باش يشربوا. تخيلوا معايا ان الناس ملي كيمشيو للطواليت ما عندهمش الماء باش يتوضاو، ان الناس اللي بغاو يشربوا الماء خاصهم يضربوا على كيلومترات باش يسقيو وكيجيبوه هنايا في برويطاش. خويا العزيز، السلام عليكم. وعليكم السلام. اش واقع لكم اخويا في ولاد مومن؟ اخويا مكرفسين من الماء هنايا، اخويا مكرفسين هنا من الماء بزاف اخويا، ما عندنا ما نشربوا ما والو، مكرفسين بزاف اخويا. واخا دابا نتوما اخويا العزيز، بغيت نعرف الا بغيتو غير تجيبوا الماء، واحد بغى يمشي للطواليت ولا بغى، ملي غادي يجيب هذا الماء؟ ملي غيتوضا؟ انا من الصباح ما دخلتش الطواليط اصاحبي، الان من الصباح، من الصباح. حنا رجاله كاع نخرجوا برا، اما العيالات فين غيمشيو؟ اللي مرا فين غتمشي؟ راجل يديباني في اي بلاصه، اما مرا فين غتمشي؟ حاولتوا انكم تواصلتوا مع الناس المسؤولين هذه الجماعه؟